السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد على قناتكم على اليوتيوب، ومباراة الأهلي وبيراميدز في الدوري الممتاز بفوز المارد الأحمر بثلاثية مقابل هدفين، والتوربيني الأحمر يدهس الشاش نادي بيراميدز. المباراة كانت جميلة النهاردة، مباراة عظيمة. جمهور النادي الأهلي عمل ملحمة النهاردة رغم إن الفريق كان متأخر 2-1، لكن قدروا يرجعوا وعملوا مباراة كبيرة جدا جدا جدا. مباراة النهارده على أعلى مستوى، تحركات بدون كرة، ضغط، لعب من الجناب، تصويب من الخارج. مباراة كانت جامدة جدا جدا جدا. عايز أقول لكم تشكيلة الفريقين النهارده. النادي بيراميدز ابتدى بأحمد الشناوي حارس مرمى، محمود مرعي وأحمد سامي. على الشمال محمد حمدي وكريم حافظ على اليمين مكان محمد الشيبي. معرفش ما بدأش ليه النهارده، كان عنده مشكلة ولا إيه. وخط الوسط كان مكون من 3: بلاتي توريه، مهند لاشين، وليد الكارتي، وفخر الغاية على الشمال، ومصطفى على اليمين، وفيستون مايلي مهاجم. النادي الاهلي النهارده بدا بالشناوي في حراسه المرمى، محمد الشناوي، كريم فؤاد ناحيه الشمال، رامي ربيعه ومحمد عبد المنعم مساكين. جنب اليمين خالد عبد الفتاح لعب النهارده. وخط الوسط كان اكرم توفيق ومروان عطيه وامام عاشور. طاهر على الشمال وحسين الشحات على اليمين. وفي الهجوم وسام ابو علي مهاجم مميز جدا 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 يا جماعه، عامل مباراه جامده جدا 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 صراحه. مهاجم هداف من طراز فريد جدا، وده اللي كان النادي الاهلي كان محتاجه فعلا في الفتره الاخيره. مهاجم الصراحه يعني لا يعلى عليه. ربنا يوفقه يا رب ويكرمه، من فلسطين الحبيبه طبعا، ربنا يوفقه ويكرمه. النادي الاهلي النهارده تقدم بهدف عن طريق وسام ابو علي في الدقيقه 61، في الدقيقه 16 اسف، من تمريره الشحات عرضيه جميله الى وسام ابو علي لوحده بيحط الهدف الاول. بيرد فيستون مايلي في الدقيقه 24 ويجيب هدف التعادل لنادي بيراميدز، وانتهى الشوط على كده. كان الاهلي كان مهاجم بشكل كبير جدا، وبيراميدز كان ماشي بمقوله ما قل ودل، يعني راح بكره جابها. الشوط الثاني بدا بكره ثانيه، كره عرضيه من محمد الشيبي، جابها احمد سامي بهيد دقيقه 51. تقدم بيراميدز على النادي الاهلي 2-1، وكان كله بيقول ان بيراميدز خلاص كده هيركب المباراه، لكن الاهلي وجمهوره كان ليهم راي تاني. ابتدى النادي الاهلي يهاجم الى ان حصل حسين الشحات على ضربه جزاء في دقيقه 61. هو الصراحه لبس الحكم ضربه الجزاء دي، هو عدى بالكره، كان يقدر يعدي، لكن استخدم ذكائه وحصل على ضربه جزاء. والحكم النهارده كان ليه قرارات كتيره غريبه، بس الغريب الاغرب في الموضوع ان محدش من الفرقتين اعترض. لكن ما نقدرش نقول ان هو كان بيعلي فرقه عن تانيه، هم ده اسلوب التحكيم في اسبانيا، والفرقتين ارتضوا بكده. ضربة جزاء في الدقيقة 61 سجلها وسام ابو علي برضه بطريقة جميلة جدا، وتعادلوا 2-2. وكل قال لك الماتش هيخلص على كده، لكن الجمهور ابى ان يخرج المباراة بنتيجة التعادل. ضغط النادي الاهلي وحصل تغيير بعد كده، نزل قفشه مكان امام عاشور، وده كان اهم تغيير من التغييرات اللي نزلت، وجاب جون في الدقيقه 85 القاضيه. فعلا كره زي مباراه نادي الزمالك بالظبط، عشان يفرح النادي الاهلي وجمهوره. وصراحه يا جماعه المباراه النهارده روعه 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 في كل حاجه، روعه في كل حاجه. تحكيميا كانت كويسه، هجوميا من الفرقتين كانت كويسه، تصويبات من بره ال 18. بيراميدز ما راحش كتير، لكن النادي الاهلي برضه ضيع كور كتير النهارده. وسام ابو علي ضيع كوره كبيره جدا، كانت في الشوط الاول برضو بعد الهدف على طول في الدقيقه 18 تقريبا، كان عملها من فوق الحارس لكن طلعت بره. يعني بيراميدز دلوقتي في الصداره ب 68 نقطه من 28 مباراه، الاهلي الثاني ب 60 نقطه من 24 مباراه، يعني فرق 4 مباريات. لو النادي الاهلي قدر يكسب الاربع مباريات هيوصل للنقطه 72، يبقى فرق 4 نقط عن بيراميدز. بيراميدز جايب 51 جون، الاهلي جايب 57 جون. مباراة كانت جامدة النهارده يا جماعة قوي، والفرقتين الصراحة يستحقوا فعلا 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 مباراة من أفضل المباريات في هذا الموسم. الكل عمل اللي عليه والكل قدم اللي عليه، والنادي الأهلي النهارده بيحتفل مع جماهيره بفوز مستحق 3-2. وزي ما قلنا في بداية الفيديو، القطار التوربيني الأهلاوي يدهس قطار بيراميدز القشاش.